يعطيكم العافية، مكملين بكورس ال STL اللي بلشنا فيه، وبهذا الفيديو رح نحكي عن الليست. الليست موجودة ضمن مكتبة ال STL مثل ما بنعرف اللي هي Standard Template Library. طيب خلونا ناخذ لمحة نظرية قبل ما نبلش بالشيء العملي مثل ما تعودنا، انه الليست عندي اياها هي عبارة عن Sequence Container. طيب شو يعني Sequence Container وليش صنفناها بهذا الصنف من الكونتينر؟ لأنه هي عبارة عن linear، يعني بتخزن العناصر بشكل لينير، يعني بشكل خطي. مثل الاري مثلا كنا نخزن العناصر بشكل خطي، وكان عندي تعرفنا بالدرس الماضي عن الفيكتور كمان بيخزن العناصر بشكل خطي، وهلا عندنا الليست كمان بتخزن عناصر بشكل لينير، لهيك صنفناها ضمن صنف سيكونس كونتينر. هاي الليست رح بتكون اسرع بعمليات الانسيرت والديليت اوف elements لاي element موجود عندي باي مكان ضمن هاي السلسله. يعني عمليات الاضافه والحذف رح بتكون اسرع ضمن الليست، على عكس باقي الكونتينر اللي اخذناهم. على عكس الاري التقليديه اللي اخذناها، الليست ما بتحتاج اني اعطيها حجم ثابت بحيث يكون انه فيكسد سايز، ما في داعي، يعني لانه هي عباره عن دايناميك اري، يعني لانه هي بتعمل سبورت للدايناميك ريسايزنج. طيب دايناميك ريسايزنج مثل ما بنعرف انه هي انا فيني اعدل حجمها، او هي لحالها تلقائيا بتقدر تعدل حجمها. مثلا انا كان عندي حجم هي الليست 10 مثل ما بنعرف، كان حجمها 10، هذا الحجم اكيد ما ثابت. لو كان اري عاديه فهذا الحجم اكيد ثابت، وانا ما فيني اضيف عنصر بالاري غير لزود حجمها من البدايه. طيب انا مثلا كان عندي ليست كان عندي حجمها 10 وكلها كانت فل هي الليست، فانا بدي اضيف بالمكان 11، فانا اكيد ما راح ارجع بدل حجمها، انا ببساطه بضيف ولحاله تلقائيا راح ينضاف، تلقائيا راح تعمل ريسايزنج لنفسها بحيث تكبر حجمها لتستوعب كل شيء element ضفناه جديد. طيب من ميزاتها لهي الاري انه هي عباره مثل ما حكينا دايناميك سايز، انه هي الليست بتقدر تكبر حجمها بشكل ديناميكي. مثل ما حكينا انه الانسيرت والديليت رح بيكون اكثر سرعه من غير كونتينر، حتى اذا كان يعني الشيء اللي عم بتعدل عليه او حتى عم بحذف منه او ضيف، حتى لو كان موجود بضمن وسط هي الليست، يعني باي مكان رح بيكون هذا الشيء اسرع باستخدام الليست. يعني مثل ما عم نحكي انه هي رح بتكون بالانسيرت والديليت اسرع من الاري ومن الفيكتور، لهيك في حال انا كان عم بلجأ للسرعه الاكثر فانا طبعا رح استخدم الليست، لانه في عمليات الاضافه والحذف رح بتكون اسرع. ومثل ما انكم شايفين ما في داعي اني انا كل مره مثلا عم عدل الحجم، يعني مثلا عم ضيف عنصر زياده، ما في داعي والله مثل الاري كل مره بدي كبر حجم هي الاري لحتى اضيف عنصر. لا، هون ببساطه هي لحالها بشكل اوتوماتيكلي رح بتكبر لي المكان اللي عم خزن فيه. طيب أنا إمتى لازم أستخدم هاي الليست؟ طيب إذا كان البرنامج اللي كنت عم أشتغل عليه فيه عمليات إضافة وحذف بشكل متكرر، فرح بتكون أكثر شيء فعال اللي هي الليست أكثر من الأري ومن الفيكتور، لهيك رح ألجأ للليست. وإذا أنا ما كنت بحتاج لراندوم أكسس إني أوصل لأي عنصر بشكل عشوائي، يعني أنا بدي شيء يكون مرتب ويكون مصنف مثلا، فأنا أكيد بستعين بالليست. ورح نتعرف كمان على البيزك اوبريشن الموجوده بهي الليست اللي هن مثل ما تعودنا عليهم موجودين بالفيكتور تقريبا، الفرونت والباك والبوش فرونت والبوش باك، لكن هون رح يكون شيء متوسع اكثر لانه مثل ما حكينا فيها سرعه اكثر لوصول لاي مكان موجود ضمن هاي الليست. طبعا هي البيزك اوبريشن كلها رح نتعرف عليها هلا بشكل عملي. طيب نروح لنشوف الاكواد. بداية لازم نتعرف عن السنتكس تبع هاي الليست. الليست بتتعرف بهذا الشكل، مثل ما بنعرف من أول شيء المفروض نحط اسم الشيء اللي عم نستخدمه، اللي هو مثل عنا هون مثلا اللي هي الليست. بعدين راح أحدد الداتا تايب، نوع الداتا تايب اللي ممكن يكون انتجر، ممكن يكون فلوت، ممكن دبل، أنا راح أعرفها عبارة عن انتجر. وطبعا لازم نعطيها اسم لهي الليست، خلينا نسميها مثلا ماي ليست، ماي ليست. طيب لساته اعطيني ايرور، بظن صارت واضحه الفكره انه ليش بيعطيني ايرور، لانه لازم اعرف الانكلود تبع الليست، لازم تكون فوق مثل الفيكتور. طالما انا عرفت اسمها فوق فهلا المفروض يتعرف عليها الكومبايلر عندي. طيب هذا شكل من اشكال تعريفها، اني انا عرفت اسمها وهلا رح اضيف عناصر عليها. طيب انا ممكن اعرف هي الليست واعطيها العناصر مباشره، اعطيه الفاليو 1 والفاليو 2 الى اخره. طيب في عندي شكل ثالث للليست اللي هو كمان مثل اشكال الفيكتور،
عندي الداتا تايب بحدده أول شيء وكمان بعطيها الاسم، بس راح يختلف آخر شيء. يعني أنا راح أعطيه السايز والفاليو، مثلا أعطيته حجمه والله كان يعني 5، وعندي كل قيمة من هي الخمسة راح بيكون عبارة عن 100. يعني بهذا الشكل راح يكون عندي 500. يعني راح يطبع لي مثلا لو بيطبع هذا الشكل راح يطبع لي 100 100 100 100 100، راح يطبع لي إياها 5 مرات. طيب لنفرض أنا عندي هذا الشكل، أنا بدي أضيف عناصر على هاي الليست. طيب لو قلت له ماي ليست اللي هي اسم هاي الليست اللي عرفناها دوت بوش باك، بوش باك مثل ما بنعرف بيضيف بآخر هاي الليست. طيب أنا بدي أضيف شو هو العنصر، بدي أحدد له شو العنصر اللي بدي أضيفه، لازم يكون قيمة انتجر، مثلا بدي أضيف العنصر رقم اللي هو رقمه 5 مثلا. طيب أنا هلا شو صار عندي بهاي الليست؟ صار عندي عنصر موجود اللي هو الخمسة. طيب أنا بدي أضيف عنصر ثاني بس أضيفه أول شيء. أنا كيف بدي أضيفه أول شيء؟ ببساطة بقول له my list dot push front، لحاله عم يعطيني إياها. push front بدي أضيف العنصر اللي هو 2. طيب شو المفروض هلا يكون عندي الشكل؟ أنا ضفت الخمسة عملت له push back، فهي الخمسة انضافت آخر شيء. بعدين عملت له push front، push front يعني رح أضيفها بالأمام. يعني فات على هي الليست، فراح وين المقدمة بهي الليست؟ لقاها أول شيء فأجى لعندي وحط 3 هون، فصار عندي 3 5. طيب أنا هلا بدي أضيف كمان عنصر بس بدي أقول له هالمرة بوش باك. طيب بوش باك لشو؟ بدي أقول له بوش باك للتسعة. يا ترى وين بدها تنزل التسعة؟ ببساطة بما إنه هي آخر تعليم إجت عندي فأنا راح فوت على هي الليست. أنا بدي أضيف هي التسعة وين؟ بدي أضيفها بالبوش باك يعني بالآخر شيء. لهيك راح يفوت 3 5، فراح يلاقي وين آخر شيء؟ بعد الخمسة اللي هي التسعة اللي هي آخر عنصر راح يكون موجود. طيب خلونا نمشي على العناصر الموجودة بهي الليست عن طريق for each. ببساطة مثل ما بنعرف نحن بنعرفها ضمن السي بلس بلس، ما في داعي أنا ما راح أعرف for عادية. سمحي، أنا راح أقول له أول شيء الأوتو. طيب أنا ليش حطيت له هون أوتو؟ أنا طبعا بدل ما أفوت إنه كل شوي أقول له مثلا أنا راح أضيف انتجر مثلا وفوت بقصص البوينتر وهي قصص التأشير، فأنا بريح حالي وبحط له أوتو لحاله. البرنامج راح يتعرف على شو الشيء اللي راح يمشي عليه. مثلا أنا عندي سميتها أوتو الآي، هون بحط أنا اسم الشيء اللي عم يمشي عليه مثل ما بنعرف. وبعدين المفروض احط له نقطتين واسم الشيء اللي بدي امشي عليه اللي هي ماي ليست. تمام، انا هلا المفروض اطبع العناصر. يعني انا بدي اطبع شو؟ بدي اطبع الاي اللي عم تمشي على الكل. طيب خلينا نعمل كمان فراغات بيناتها لتكون بشكل اوضح. ممتاز، المفروض طبع لي مثل ما انا دخلتهم. ممتاز، طبع لي 3 5 9. طيب انا عملت ماي ليست دوت بوش فرونت. بوش فرونت وين بدي تضيف؟ اكيد صارت الامور اوضح، فبضيفه بالبدايه. لهيك رح يطلع 2 والباقي مثل ما هن رح بيكونوا. نشوف 2 3 5 9. ممتاز. طيب نحن هلا تعرفنا على البوش فرونت وحكينا انه هي بتضيف عناصر بالمقدم والبوش باك باخر شيء. عندي الفرونت هي بس بترجع لي قيمه اول عنصر موجود ضمن هاي الليست. يعني انا بس ببساطه بقول له سي اوت للماي ليست دوت فرونت، فهو بيجيب لي اول عنصر موجود ضمن هذا الليست. والباك نفس الشيء لكن بترجع لي اخر عنصر موجود ضمن هاي الليست. ما في داعي نكودها لانه شغله جدا بسيطه. طيب عندي البوب فرونت وعندي البوب باك. لازم نتعرف انه البوش دائما بكون عم ضيف عنصر. طيب البوب لازم نحفظ انه هي كرمال احذف عنصر. طيب انا لو قلت له بوب فرونت فهي رح تحذف لي اول عنصر. هلا بنشوف شلون بتكون، وراح نشوف البيجن والاند والري بيجن والري اند. طيب نكمل بمثالنا اللي كنا فيه. انا كان طابع لي 2 3 5 9. طيب شو العنصر الموجود بالمقدمه اللي هي 2؟ طيب انا لو قلت له قبل ما تطبع انا قلت له هي الماي ليست دوت بوب، حكينا بوب للحذف. طيب انا بدي احذف المقدمه اللي هي بوب فرونت، يعني راح يحذف لي الاثنين. انا بس بقول له بوب فرونت لحاله رح يفهم شو بده يحذف. طيب نجرب ننفذ. طبعا لي 3 5 9 حذف لي بالمقدمه اللي هي الاثنين. طيب قلت له انا ماي ليست دوت بوب، بس مين بدي احذف هالمره؟ بوب باك. طيب لو شفنا البوب باك المفروض يحذف لي التسعه، راح يضل عندي 3 والخمسه. ممتاز. طب لو قلت له كمان بوب باك كمان مره، يا ترى شو بتتوقعوا يحذف؟
طبعا راح يحذف اخر عنصر موجود عندي اياه اللي هي الخمسة. نشوف حضل عندي 3. ممتاز. طيب نحذف هاي العمليات اللي عملناها اخر شيء تبع الحذف، نخلي الاضافات. انا هلا المفروض شو يكون عندي؟ 2 3 5 9. طيب خلونا نستبدل هي الفور اتش وعرف بدالها، او عفوا كمان اوتو، لكن رح امشي بفور عاديه. الاي بتبلش من، كيف بدي بلش؟ من مقدمه هي الليست. ببساطه بقول له ماي ليست دوت، ما رح اقول له فرونت لحتى يجيب لي اول عنصر. انا هلا عم بمشي مثل تقريبا فين نقول البوينتر، عم اشر على اول مكان موجود ضمن هاد الليست. يعني رح اقول له ماي ليست دوت بيجن اللي هي بدايتها لهي الليست. طبعا ما ننسى الاقواس. طالما الاي ما كانت بتساوي، ما بتساوي شو يا ترى؟ هي نهايتها لهي الليست. ماي ليست دوت اند. طيب ماي ليست دوت اند راح اقول له اي بلس بلس. طيب انا راح اشيل هاي واقول له انا بما انه هلا عم اشر على بوينتر، فطبعا لازم اقول له النجمه اللي تعودنا عليها اني عم اشر على بوينتر اللي هي عن طريق الاوتو. فانا ما بقدر لو شلت النجمه مثلا المفروض يعطيني ايرور، لانه انا ما عم بقدر اوصل. انا لحتى اقدر اوصل لشيء الموجود ضمن هي الاي لازم اعمل له اشاره البوينتر انه انا اقدر اوصله لهذا المكان. فالمفروض هلا يطبع لي العناصر اللي هن نفسهم هدول. بس نعمل كمان للتوضيح. ممتاز. ننفذ. ممتاز. طبع لي 2 3 5 9. يعني انا مشيت على هي الليست من البيجن لحتى الاند. طيب انا بدي امشي عليها بالعكس. انا بعمل له الري بيجن. الري بيجن اللي هي، عفوا بس الري بيجن. الري بيجن هي يعني ريفيرس بيجن. يعني البيجن العاديه نحن بنعرف انه هي البدايه. طيب الريفيرس بيجن اللي هي عكس البيجن اللي هي النهايه. يعني رح امشي من النهايه لحد النهايه؟ اكيد لا. رح امشي من النهايه لحد البدايه. البدايه اللي هي الري اند. اند لحالها هي النهايه. طيب الري اند اللي هي الريفيرس اللي هي معكوس الاند اللي هي البدايه. يعني رح امشي العناصر من الاخر للاول. ممتاز. انعكست معي. يعني بلش هلا من التسعة، كانت التسعة آخر شيء، بعدين 5 3 2. صارت الأمور معكوسة. طيب نحن هلا رح نتعرف على الامبتي والانسيرت والإيريس والاساين والريموف. هي كلها رح نشوفها هلا. طيب خلوني اطبع رجع العناصر انه هي من البداية لحد النهاية. رح تطبع لي اياهم. نتأكد. تمام. طبع لي 2 3 5 9. ممتاز. انا هلا بدي اختبر يا ترى هي الليست فاضيه اما لا. انا ببساطه بحكي له انه هي الماي ليست، او بعمل له شرط if الماي ليست دوت empty. يعني اذا كانت، ما طلعت تمام هيك، اذا كانت هي الليست فاضيه فانت شو رح بتساوي؟ القوس نزل معنا لهون. نرجعه. فانت ببساطه بدك تطبع لي انه your list is empty ببساطه. طيب والا انت رح تطبع لي your list انه انا الليست تبعي is not empty، واعطي سيمي كولون. هلا المفروض هو عم يختبر لي اذا هي الليست كانت فاضيه راح يطبع لي انه ليست empty، اذا ما كانت فاضيه راح يطبع لي انه هي ما أنا فاضيه. طيب نشوف شو راح يطبع لي. لازم يطبع لي اكيد انه هي ما أنا فاضيه. بدنا نعدل تعديل بسيط بس انه خلينا ننزل سطر للتوضيح. نجرب هلا. حكى لي انه الليست تبعك ما أنا فاضيه. طيب انا لو اعطيته تعليمه بسيطه اللي هي ماي ليست راح اعمل لها كلير. انا لما اعمل له كلير فانا راح احذف كل شيء عناصر موجوده ضمن هاي الليست. هلا المفروض يطبع لي انه هاي الليست تبعك empty. طيب نشوف. your list is empty يعني هي فاضيه هاي الليست، وما طبع لي اي عناصر لانه على الاوتو لحاله تعرف وما لقى اي عنصر لحتى يطبعه ابدا. طيب ممتاز. نرجع العناصر اللي كانوا عندي. خلينا نشوف نتاكد. تمام. ممتاز. طيب انا بدي اضيف عنصر بمكان محدد، مثلا بدي اضيف عنصر بعد هي الاثنين. طيب انا كيف يا ترى فيني اضيف عنصر؟ عن طريق الانسيرت. my list دوت insert.
طيب انا اول شيء بهي الانسيرت اول مكان راح احدد له البوزيشن اللي راح اضيف عليه. طيب انا بدي اضيف هون البوزيشن تبع بعد الاثنين هو عباره عن 2، يعني بدي اضيف بالموقع 2. طيب راح اقول له فاصله، هي الفاصله راح بيكون بعدها شو هو العنصر اللي بدي اضيفه. طيب انا بدي اضيف العنصر اللي هو 10، انا بدي اضيف عنصر 10 بالموقع اللي هو 2. طيب هو ما قبله، ليش ما قبله؟ لانه انا بدي اشر له على بوينتر موجود ضمن هاي الليست، يعني ما فيني والله اقول له مباشره انه بدي اضيف من عنصر 2، لا بدي اقول له هي الماي ليست دوت بيجن مثلا، انا بدي اضيفه مثلا هلا بالمقدمه، بدي اضيف بالمقدمه العنصر اللي هو 10. طيب لو نشوف هلا المفروض طبع لي 10 اول شيء، ممتاز، ضف لي اياه بالمقدمه. طيب انا ما بدي اضيفه بالمقدمه، بدي اضيفه بعد المقدمه، يعني بعد الاثنين. طيب ببساطه رح تقول لي ممكن نضيف بلس 1 مثلا، يعني الموقع اللي ببلش بالبدايه زايد عليه واحد، بس هو عم يعطيني ايرور. يا ترى ايش عم يعطيني ايرور؟ ما عم يتعرف عليها، ما عم يضيف لي اياها. طيب انا شو حل هذا الايرور تبعي، وانا كيف فيني اضيف بالعنصر بالمكان الثاني ما بعد الاثنين؟ ببساطه راح اعرف اوتو اللي هو الايتريتور، راح اخلي بخزن بهذا الايتريتور ماي ليست دوت بيجن اللي هي بدايه هاي السلسله. طيب انا هلا ضمن هذا الايتريتور، يعني انا مثلا لو خزنت الايتريتور بس هون، لو قلت له الايتريتور اللي هو البوزيشن اللي راح اضيف فيه اللي هو اول عنصر راح ينضاف 10، تتاكد؟ ممتاز، ضف لي اياه بالمكان الاول. طيب انا بدي اضيف بالمكان ما بعد الاثنين، ببساطه راح احكي له هذا الايتريتور بلس بلس، جرب ننفذ، ممتاز، حاليا ضاف لي العشرة ما بعد الاثنين. طيب انا لو بدي اضيف كمان بعد الثلاثه، انا ببساطه كمان بحكي مثلا لنفرض الايتريتور كمان بلس بلس، طيب اضيف لي اياها بالعنصر الثالث، يعني بعد الثلاثه والاثنين، ممتاز. طيب هلا خلونا نشوف الايريس اللي هي الحذف، ونشوف الاساين بعدها. طيب انا كيف فيني احذف عناصر من هاي الليست؟ ببساطه بدي احذف، طبعا انا عم بحكي عن مكان محدد، انا بدي احذف مثلا بقول له my list dot erase، وراح اقول له المكان يلي بدي احذف منه، مثلا قلت له الاثنين، طبعا راح يعطيني ايرور لانه انا مثل ما حكينا لازم اشر على المكان اللي بدي احذف منه. راح اقول له my list dot begin، انا بدي احذف البدايه. المفروض البدايه اللي كانت عندي انا هلا هذا iterator ما عم بستعمله مشان ما نتخربط، تمام الامور. هلا مثل ما شايفين طبع لي 3 5 9، والاثنين اللي ضفتها بالفرونت اللي ضفناها اول شيء حذف لي اياها. طيب انا بدي احذف العناصر من مجال معين لمجال معين، يعني بدي احذف من البدايه للنهايه، يعني ببساطه بقول له ماي ليست دوت اند، انا هيك عم بحذف من البدايه للنهايه. ما طبع لي شيء، ما طبع لي شيء لانه حذف لي كل شيء عناصر موجود ضمن هذا الليست. طيب انا بدي احذف من البدايه للنهايه ما عدا اخر عنصر، انا بنرجع للطريقه اللي عملناها اللي هي انه انا عم اعرف iterator، هذا الاتيريتور بيأشر على النهايه. طيب هي النهايه وقلت له end minus minus، يعني لحد قبل اخر عنصر، او عفوا مو الاند الاتيريتور، هذا الاتيريتور لقبل اخر عنصر بيأشر، معنى اشر هلا لاخر عنصر لقبل اخر عنصر، يعني اخر عنصر ما راح يوصل له بالحذف، راح يضل موجود عندي. طيب انا هلا راح اقول له هي الاتيريتور راح يكون عندي موجود هون. طيب هلا المفروض شو راح يضل معي؟ انا قبل شوي كان عندي 2 3، عفوا خلينا نرجع لعندها 2 3 10 او قبل العشرة. طيب خلونا نتاكد بس مشان نوضح لكم الفكره اكثر، انه انا عندي اياها هيك. خلونا نعمل كومنت لهي الشغلات اللي عملناها، وهلا ننفذ الكود مره ثانيه. طبعا 2 3 5 9، هلا نشيل الكود، المفروض يحذف لي كل شيء عناصر ما عدا التسعة اللي ضفناها هون بالبوش باك، كانت آخر عنصر. طيب شو المفروض يطبع لي؟ ممتاز، حذف لي كل شيء عناصر ما عدا التسعة، لأنه قلت له أنا من البداية لحد قبل آخر عنصر، لأنه هون نقصت له بمقدار واحد. وطبعا في طريقة بسيطة إنه خلي مثلا ما عدا البداية والنهاية، بحذف كل شيء ما بين البداية والنهاية، كمان بعرف iterator بيأشر لي على البداية، وقول له iterator بلس بلس، بالتالي راح يحذف لي كل شيء بين البداية والنهاية اللي بيكونوا بالنص.
طيب انا مثلا والله بدي استغني عن كل هي الشغلات وبدي اعرف بهي الماي ليست. بدي اعرف، بدي اقول له اول شيء ماي ليست دوت اساين. انا راح اعرف يعني اول شيء بدي اقول له كم عنصر بدي اعرف ضمن هاي الليست. مثلا نضيف 10 عناصر، كل قيمه من هاي العشر عناصر راح بتكون 99. طيب شوف ممتاز، عرف لي 10 element، كل element اخذت القيمه 99. هي شبيهه بالشكل اللي حكينا عليه هون، اللي هو من بدايه تعريف الليست بندخل له قديش حجم هي الليست، وبندخل له الانيشال فاليو تبع كل قيمه. طيب انا بقي عندي مثلا عندي الريموف وعندي اليونيك. الريموف عم يقول لي بيحذف لي all element from the list، يعني يحذف لي كل شيء عناصر موجوده ضمن هاي الليست. كل شيء بيساوي equal القيمه اللي انا بعثت له اياها. يعني انا مثلا هو الريموف اعطيته 2، فهو راح يحذف كل شيء 2 موجود ضمن هاي الليست، كل شيء بيساوي هاي الاثنين. طيب اليونيك هي عباره عن تحذف لي كل شيء duplicate element، يعني اي شيء مكرر فراح تحذف لي اياه من هاي الليست بحيث ما يتكرر شيء ضمنه. طيب خلونا نجربه. لنفرض انا كان عندي او ممتاز، بما اني انا عرفت انا الاساين كلها عباره عن 99، لو قلت له هي الماي ليست دوت ريموف كل شيء قيم 99، فالمفروض يحذف لي كل شيء موجود ضمن هاي الاري، حذف كل شيء ضمن الليست. ممتاز. طيب لو قلت له ماي ليست دوت ريموف، بدل الريموف راح اقول له يونيك، يونيك لل 99. نجرب ننفذ. عفوا اعطاني ايرور. ليش؟ لان انا اعطيته القيمه، انا ما في داعي اعطيه قيمه، هو لحاله راح يدور بهاي الليست بحيث ما يخلي شيء يتكرر. يعني كل رقم راح بيكون في منه رقم فريد. يعني مثلا كان عندي 2 1 2 1 2 3 4 5، فهو كل شيء عنصر مكرر راح يخلي منه نسخه واحده. مثلا هي الاثنين كرر مرتين راح يحذف اثنين وحده. طيب هي الواحد كرر مرتين كمان راح يحذف وحده. طيب انا عندي 10 99 مكررين 10 مرات 99، فراح يحذفهم كلهم ويخلي لي عنصر واحد اللي هي 99 وحده. نجرب. ممتاز، طبع لي بس 99 وحده، هيك خلالي كل شيء عباره عن يونيك. طبعا هي الشغلات كثير ممكن تفيدنا لقدام باي بروبلم. مثلا عم نحل بروبلم سولفينج، فانا ممكن اني احتاج مثلا ما يتكرر الرقم معي، دائما بتكون عباره عن يونيك، كل رقم موجود مره واحده ضمن الليست تبعي. طيب انا بقي عندي هون السورت والسايز. السايز ببساطه هلا بنشوف كيف بنرجع حجم هي الليست. السورت راح بترتب لي كل شيء عناصر موجود ضمن هي الليست من الاصغر للاكبر. طيب نجرب ننفذها. مثلا انا نخفف شويه اغراض، مثلا نحذف حتى هي الليست. مثلا انا عندي بدي اعرف ليست واعطيها انا الفاليو تبعها، خلينا نسميها مثلا نفس الاسم اللي كان عندنا ماي ليست، وقول له الداتا تايب هي انتجر. نحذف تايب، قلنا له ليست فاليو واحد، مثلا خلينا ندخله 99، ونقول له بعدها مثلا لنفرض 10، نقول له 3 50 4 0 30. طيب انا عندي هاي الليست اللي عرفتها. طيب نجرب نطبع العناصر بما انه عندي اياهم جاهزين. عفوا. ممتاز، طبع لي اياهم مثل ما انا دخلتهم، 99 10 3 الى اخره. طيب انا بدي هاي العناصر تكون مرتبه. ببساطه بقول له ماي ليست دوت سورت، لحاله راح يفهم شو بده يساوي، راح يرتب لي اياهم تصاعديا. نجرب ننفذ. ممتاز، رتب لي اياهم من الاصغر للاكبر، 0 3 الى 99. ممتاز. طيب انا بدي اعرف حجم هاي الليست اللي عندي اياها. ببساطه بقول له ماي ليست دوت السايز تبعي. طبعا بدي اقول له انه تطبع لي هاي السايز. نعمل له مثلا هون بس للتوضيح اكثر انه انا بدي انزل سطر جديد. ممتاز، طبع لي السايز هو 7 عناصر انا عرفتهم، وتحت شو هن العناصر عن طريق الفور اللي مشيت عليهم من البيجن للاند. طيب بقي علينا نحن الكلير. الكلير تعرفنا عليها انه بتحذف لي كل شيء عناصر موجوده من هاي الليست، بتخلي السايز عباره عن زيرو. السواب رح نتعرف عليها هلا كيف بتبدل لي بين تو ليست، رح تبدل بين ليست وانذر ليست بحيث بين المحتوى تبعها. طبعا والسورت تعرفنا عليها هلا انه كيف ترتب لي العناصر تصاعديا. والمرج اللي عندي اياها رح تدمج لي بين تو سورتد ليست. طيب نجرب ننفذهم لنشوف شو حيطلع معنا. انا عندي حكينا السواب اللي بتبدل لي بين محتوى تو
list مثلا عندي أنا هي my list خلينا نسميها 1 وعندي هي my list راح بنسميها my list 2 خلي محتواها مختلف شوي مثلا 1 2 3 هي أرقام مثلا بحيث هلا نميزهم أنا ما عاد بدي sort والسايز ما في داعي أعرفه أنا راح أقول له my list 1 دوت شو المفروض أعمل له أنا؟ أقول له swap السواب مع مين؟ مع الليست الثانية اللي هي my list 2 طيب أنا بدي أطبع هلا عناصر الماي ليست 1 اللي هنا 99 10 أكيد ما حيكونوا مرتبين راح يطبع لي مثل ما أنا مدخلهم طبع لي 1 3 3 34 4 4 هدول عناصر تبع الليست الثانية أنا عملت بين سواب بيناتهم بدلت بيناتهم طيب بدي أطبع العناصر المصفوفة الثانية اللي هي الليست الثانية طبع لي تبع الأولى طيب ممتاز هيك حكينا فكرة السواب بقي عندي فكرة الميرج الميرج مثل ما حكينا هي بتعمل لي جمع بين تو ليست طيب لو قلت له ميرج انا كمان بنفس الخطوات تماما هو راح يجمع لي بين الليست الاولى وبين الليست الثانيه مع بعض طيب كانوا طبعنا الليست الثانيه ما راح يطبع لي شيء لانه هو جمع لي اياها مع الليست الاولى فانا لو طبعت الليست الاولى صارت كل العناصر تبع الليست الثانيه موجوده بالليست الاولى نشوف ممتاز طبع لي عناصر الليست الاولى اول شيء بعدين كمل لي عناصر الليست الثانيه اللي هي عفوا يعني الليست الثانيه طبع لي اياها اول شيء اللي دخلهم من جديد بعدين طبع لي عناصر الليست الاولى هن العناصر اللي جمعناهم مع الليست الثانيه هيك بنكون ان شاء الله غطينا كل شيء افكار موجوده ضمن الليست ان شاء الله يا رب تكونوا استفدتوا موفقين جميعا نشوفكم بدرس جديد